نعم، الاجتماع انتهى قبل ساعة من الآن، وقد أعلن فوزي أبو كتف وهو قائد ثوار مدينة بنغازي الذي شارك إلى جانب عديد القيادات البارزة من جميع المناطق الليبية، من ثوار المناطق الليبية ومن القيادات للجبهات القتال الليبية، أعلن في بيان مقتضب عن تأسيس أو أن كان اليوم هو الاجتماع التحضيري الأول لتأسيس ما سمي باتحاد سرايا ثوار ليبيا، والذي يهدف إلى تجميع كل التشكيلات العسكرية والجبهات القتالية وأيضا جميع السرايا القتالية للثوار تحت سقف هذا الاتحاد لسرايا ثوار ليبيا، واعدا كما قال أكثر من قائد واعدين بالإعلان عنه في القريب العاجل عن التفاصيل وعن كل الشخصيات التي سوف تكون في إدارة هذا الاتحاد. اجتماع كان استمر لساعات، جرى وسط نقاشات معمقة حول آليات عمل الثوار وحول توحيد الثوار والسرايا المختلفة والكتائب المختلفة للثوار في مناطق مختلفة. هذا الاجتماع كان مهما جدا في مدينة مصراتة، جمع كافة القيادات من الشرق والغرب والشمال والجنوب، وكان هذا الاجتماع هو الأول الذي يعقد على هذا المستوى. وأكد الثوار أن الهدف يعود لأمرين: الأمر الأول يعود للتنسيق الميداني بين جبهات القتال المختلفة وبين التشكيلات المختلفة للثوار من أجل ضمان فعالية للثورة وتحقيق أهداف الثورة، والأمر الثاني مناقشة التطورات السياسية الحاصلة في ليبيا من أجل العمل على موقف موحد للثوار. أيضا الثوار قالوا إن الاتحاد سوف يعمل على ضمان مشاركة الثوار في الجيش الوطني، على مساهمة الثوار وضمانهم للأمن الداخلي في ليبيا، العمل على تجريم استخدام السلاح فيما بين الليبيين والعمل فقط توجيه السلاح لما سمي بالعدو، والعمل على إكمال أهداف الثورة والقضاء على النظام السابق وفلول النظام السابق، والإشارة إلى كتائب القذافي وفلول القذافي كما سموهم من كانوا في الاجتماع. على كل الاجتماع انتهى، واعدين باجتماعات أخرى في القريب العاجل من أجل الإعلان كاملا عن هذا التشكيل بكافة أهدافه وشخصياته. شكرا لك تامر المسحال مراسل الجزيرة من مصراتة.